السلام عليكم. اليوم حقول لكم على وصفة كريم سحرية للي يعاني من هذه الفترة من الكحة الشديدة. تناسب هذه الوصفة الأطفال والكبار، ومكوناتها سهلة متوفرة في كل بيت. تابعوا معاي الفيديو للأخير. حنحتاج نص كوب زيت زيتون، وملعقة كبيرة قرنفل مطحون، وملعقة كبيرة من الكمون، وأيضا ملعقة صغيرة من الملح، وملعقة كبيرة من الفازلين، وملعقة كبيرة من الفيكس. الطريقة: حنسخن زيت الزيتون لمدة 3 ل 4 دقائق ونرفعه من النار. وبعد ما سخن زيت الزيتون حنضيفه في برطمان ونحط عليه كل المكونات، ونخلط الفيكس والفازلين كويس حتى يذوب. وهنا بعد ما أضفنا كل المكونات حنغطي عليه ونتركه حتى يبرد تماما في درجة حرارة الغرفة. بعد ساعتين اتماسك عندي الكريم، وصار نقدر ندهنه قبل النوم على أقدام الطفل ونلبسه بعدها الشراب. وبإذن الله هذه الوصفة حيرتاح عليها الطفل وتخفف عنه الكحة الشديدة. أتمنى تجربوها وبإذن الله حتفيدكم.